السلام عليكم ورحمة الله. طبعا الضربة كانت قوية جدا على أردوغان في البحر المتوسط، فهو عمل حشد للأسطول بتاعه وندى قوات الاحتياط كلها ولمهم من الناتو وعمل حالة تعبئة عامة للجيش التركي في البحر المتوسط، وخد سفن التنقيب وابتدى يروح بيها في المياه الإقليمية والمياه التجارية للاقتصادية الخالصة لليونان، ومعاه زي ما حضرتك شايف كده فرقاطات مجاوره، واحنا محدش يقدر علينا، واحنا نعمل مسح في اي حته وننقب في اي حته. وحاله كبيره جدا ردت عليها بالمثل اليونان، ندت كل قوات الاحتياط، حشدت جميع قواتها، فبقى احنا عندنا في البحر المتوسط حاله تعبئه للحرب ما بين اليونان وما بين تركيا، حرب يعني ما فيهاش كلام. لقينا بعد كده اردوغان، يعني هو عمل الحركه دي بقى ليه؟ قال لك احنا عايزين نعمل اجتماع طارئ لدول المتوسط ونتكلم ونتفاهم ونشوف الدنيا هتمشي على فين. فهو بيحشد هذه القوات على الحدود البحرية المصرية الاقتصادية، وبيخترق المياه الاقتصادية اليونانية بهدف اللي هو يعني ايه، يعني القوة عشان التفاوض، يجيبك تاني للتفاوض. والموضوع ده متأخر جدا، متأخر قوي. ليه؟ لان هو كان ممكن يعمل كده من البدايه، وفي ناس كتيره كانت بتتكلم بعد ما فرت اللي مصر اتنازلت ومصر باعت والكلام ده كله، طلع كلام اهبل وترد عليه بقوه شديده. فهو خدوا استراتيجيه تانية، قال لك طب ما انت كده ظلمت تركيا، يعني مش من الخصومه السياسيه انك تفجر يا اخي، يعني عشان انت متضايق معايا في كذا ملف مثلا تحصره كده في الشواطئ بتاعته. يعني اردوغان بيقول لك لن نقبل بان نكون محاصرين في شواطئنا، لان انت لو بصيت للخرائط بتاعت الاتفاقيه اللي هو بيقول لك مصر بعت فيها، دي مصر واخده 55 واليونان واخده 45. بيقول لك بص هتلاقي للحدود التركيه مفيش، ده ملهاش ميه خالص، يعني الحته المثلث ده يا دوب يجيب بيه بطه بلاستيك ويعوم فيها، ملوش اي حاجه خالص. ففي الناس تقول لك طب ما ده ظلم واجحاف كبير لتركيا. انا اقول لحضرتك اللي عمل كده تركيا مش مصر. والله العظيم. ليه؟ احنا النهارده كدول في العالم متفقين وعاملين اتفاقيه دوليه اسمها اتفاقيه اعالي البحار. الاتفاقيه دي بتتيح لاي دوله اللي هي ترسم حدودها البحريه وتحدد المياه الاقتصاديه الخالصه بناء على اول جزيره في البحر ليها. يعني احنا لو في مصر هنا بعد الدلتا اعلى نقطه لليابسه، لو بعد الدلتا بشويه لينا جزيره نرسم من اول الجزيره دي. كذلك اليونان، كذلك تركيا لو ليها جزيره برضو ترسم من اولها. فكل دول العالم عملت كده، وافقت على هذه الاتفاقيه ما عدا تركيا. ليه؟ تركيا بحر ايجا مترشق جزر بموجب اتفاق لوزان او اتفاقيه لوزان، كل جزر بحر ايجا واللي يمكن يعني قريبه او ملاصقه للشاطئ بتاع تركيا كلها يونانيه. فهذه الاتفاقيه تمثل اجحافا لتركيا. انا معاك، والله اجحاف، يعني انت النهارده الراجل ملوش حاجه خالص. طب هو يحل ازمه زي دي ازاي؟ الازمه دي تتحل مع مين؟ مع اليونان. مع اليونان مش مع مصر. والله احنا ملناش حدود مع تركيا، والله العظيم احنا ملناش حدود مع تركيا خالص. هو بموجب الاتفاقيه اللي عاملها مع السراج معتدي علينا احنا بقى. ليه؟ لان انت لو بصيت للخريطه دي هتلاقي ان الميه او الحدود البحريه اللي عاملها مع السراج، بغض النظر اللي هو واكل جزيره كريت، هتلاقي اللي فيه مثلث صغنن كده ده بتاعنا احنا بقى، ده بتاعنا. فيعني هو دي الحته دي لو قرب منها هيتنسف. فهو عنده مشكله عويصه مع اليونان. طيب هل ممكن المشكله دي تتحل؟ يعني هل ممكن اللي تركيا ترسم الحدود مع اليونان بمنأى او بعيدا عن اتفاقيه اعالي البحار؟ ممكن. مفيش اي سند قانوني يمنع ان اليونان تستثني هذه الاتفاقيه وتوقع مع تركيا اتفاقيه اخرى تمثل بالنسبه لها يعني توازن، وما يبقاش في اجحاف، تركيا تاخد النص اليونان تاخد النص، وهتبقى بعيده برضو عن الترسيم ما بين مصر واليونان. يعني هو يعني انت النهارده شايف الخريطه، هو لو حدد كده الخط ده في بحر ايجا ومشي كده بكيرف برضه هيبقى بعيد عن مصر، ملوش حاجه، مش هيلتقي مع مصر. يعني لو حاجه خالص هيبقى نقطه، النقطه دي بس ما بين قبرص واليونان ومصر. يعني ده لو هو بقى باشا قوي وظبط اليونان على الاخر. فهو مشكلته كلها مع اليونان.
طب يحل حاجه زي كده ازاي؟ انت دلوقتي دول العالم كلها موقعه اتفاقيه دوليه، يبقى انت المفروض تتعامل مع الموضوع ده بايه؟ بذكاء ولا بعنتريه؟ المفروض بذكاء وبمكر وبدهاء وبسياسه، وتبتدي تتكلم مع الناس بمنطلق هتديني انت دي وتنسلخ من اتفاقيه محققه لك مكاسب مقابل ايه؟ ايه اوراق اردوغان اللي يستطيع اللي هو يقدمها لليونان لكي ياخذ نص بحر ايجا او حته من البحر المتوسط بعيد عن المثلث الصغير اللي هو واخده دون؟ كتير. الملفات ما بين اليونان وما بين تركيا كتيره جدا. كل ده احنا ما بنتكلمش عن مصر، كل ده احنا بره مصر خالص. مصر موقعه على اتفاقيه دوليه موقع عليها كل دول العالم ما عدا تركيا، ورسمت حدودها بناء على هذا. فهو ما ينفعش يجي يتكلم مع مصر ويقول لها بقول لك ايه رسمي معايا وسيبي اليونان، ابدا. هو يروح مع اليونان يقول لها معلش استثنيني من القانون اللي انت موقعه عليه. وممكن يجي لمصر، خد بالك بقى من الحته دي، ممكن يجي لمصر يقول لها انتوا العلاقات ما بينكم وما بين اليونان قويه، ممكن تبقوا وسيط معانا في مفاوضات نستطيع من خلالها اللي احنا نحل الازمه دي ونخرج منها غير خسرانين. ممكن. ومصر ممكن تساعده جدا. وهتقدم ايه؟ ما هو كله انت النهارده مش مفيش حاجه ببلاش. انت النهارده هتقدم لمصر ايه؟ هو بقى قال لك ايه؟ ساب اليونان خالص، دب فيها وقعد يشتم فيها، وجي على مصر اللي هي بعيده خالص. انا عمري ما هقعد مع واحد زي السيسي ده راجل انقلابي، وده راجل مش عارف ايه، وعداء وقله ادب، ومش شغل دول خالص، ده شغل ناس مرقعه. هو بيعمل كده. طب انت النهارده المفتاح الوحيد اللي ممكن يساعدك في القضيه التفاوضيه دي مصر، خسرتها. فخلاص انت بقى هعمل لك ايه حساب تاني؟ هروح ارسم مع الناس بحاجه ما تضركش انت. يعني الحته اللي مصر واخداها، المياه الاقتصاديه بتاعت مصر دي، لا تعتدي على اي حق من حقوق تركيا. حتى لو تركيا حلت المشكله مع اليونان وخدت نص بحر ايجا ونزلت بكرف كده من تحت زي ما وريت لحضرتك، برضو مصر مش واخده حته منها من هذا التقسيم الافتراضي. لكن هو مصمم اللي هو ياخد كل حاجه بالبلطجه وقله الادب. فعايز ياخد نص بحر ايجا ونص البحر المتوسط من ناحيه الشرق، ويقصي اليونان خالص، ويقصي قبرص خالص، ويتشاطئ مع مصر. وعايز اللي يساعده في ده مصر. طب مصر هتعادي الدنيا دي كلها ليه؟ هخسر انا اليونان ليه؟ هتقدم لي ايه طيب؟ قول لي ايه اللي انت هتقدمه لي؟ انت راجل عمال تشتم فينا وتقل ادبك علينا وتتدخل في ليبيا وتزرع جواسيسك في مصر، وعايز تدمر نظم الحكم والاستقرار في الدولة المصرية عشان تهيمن انت عليها بصورة استعمارية. وتاريخنا معاك اسود ومنيل ب60 نيلة. حاربت ضدنا في حرب العرب، حاربت ضدنا في حرب في النكسة، بعت لإسرائيل 25 طيارة داكوتا علينا، حاربت ضدنا في 73 واشتغلت مع أمريكا في الجسر الجوي بتاع إسرائيل. انت طول عمرك انت وبلدك ضدنا، وقفت ضدنا في موضوع تمويل السد العالي خلتنا نعمله بالضالين. راح البنك الدولي مع امريكا وقال لك لا ما تعملوش سدود في مصر. فانت راجل بتكون العداء للدوله دي، ما قدمتش السبت ولا الحد ولا الاسبوع كله، وجاي عايز تقول لي يعني هو حتى ما قالهاش. يعني انت كان ممكن، احنا ناس برضو، احنا دوله وعندنا فكر وناس محترمه والله، عادي ممكن يجي يعمل مصالحه تاريخيه يقول لك، وبعدين التبادل التجاري ما بيننا كبير قوي يعني عادي، وفي 100,000 ارضيه تسمح، علاقه قائمه على المصالح المشتركه. ممكن انت تردم على التاريخ الاسود بتاعك ده وبتاع دولتك. ولو جيت لمصر وقلت لها معلش توسطي معايا في اليونان قبل بقى الترسيم والكلام ده كله، والله ما نقول لك لا، ونبتدي نشتغل صح. لكن هو حب اللي هو ياخد خيار البلطجه، يعمل نفسه كانه الولايات المتحده الامريكيه الدوله العظمى اللي هتحارب الدنيا كلها. حارب الاتحاد الاوروبي، حارب اليونان، حارب قبرص، حارب مصر، حارب ليبيا، دلوقتي تعمل مش عارف ايه في لبنان، سوريا، العراق، فتح على نفسه 100,000 جبهه، وفي الاخر بعت لي كام فرقاطه عشان يقول لك تعالى نجتمع. طب انا اقول لك هو مفيش حد يعبره خالص. يعني وجهه نظري ان مفيش حد يعبره. عايز حد يعبره هقول لك بقى تيجي ازاي. اولا الاجتماع بتاع المتوسط ده مش هيبقى عندك خالص. يعني انسى اللي ده يتعمل في تركيا، ده انت تيجي تعمله في القاهره. تيجي تعمله، هنجيب اليونان وهنجيب الدول اللي انت عايزها ويتعمل في القاهره. ولما تيجي القاهره بقى مش هتتقابل حلو خالص.
هو عمره ما يجي القاهره. هو الراجل يا عم مش معترف بالنظام السياسي في مصر خالص، فعلى اي اساس بقى بيتكلم مع مصر؟ وعلى اي اساس بيدعو مصر لمفاوضات ولا لحوار على اي اساس؟ ايه الاساس اللي تركيا بتتعامل فيه مع مصر؟ بتتعامل ان دي دولة غير شرعية ودولة معادية، وان اقليمها ارث العثمانيين ولا بد من يوم من الايام اللي احنا نستعيده، وهنستعيده من خلال اثارة الفوضى داخل هذه الدولة وتفكيكها من الداخل تمهيدا لغزوها بلوبيات وبولاءات بتمضي معانا على بياض على اي حاجة، حتى لو هتروح في 60 داهية مع المجتمع الدولي. ده اللي هو بيعمله معانا. طب احنا النهارده عملنا له ايه؟ ما عملنالوش حاجة غير اللي احنا واقفين في موقف دفاع. هتيجي في ليبيا هتتدخل فيها، هتعمل فيها قلق، هرسم لك خط احمر ما تعدوش عشان ده امن القومي. هرسم حدودي مع الدول الاوروبيه والدول المتشاطئه في البحر المتوسط عشان انا من حقي انقب عن الغاز في منطقه الاقتصاديه الخالصه ويجي لي استثمارات، وما تبقاش الدنيا مش مترسمه معايا، مش يعني مصلحتي بعيد عنك خالص، بعيد عنك خالص. فاحنا مش ظالمين تركيا على الاطلاق. تركيا هي اللي بتعادينا وهي اللي جاي علينا، واللي بيجي علينا مش هيفلح. وهو كل الحركات اللي هو بيعملها دي سواء حشد بقى الاسطول او التحرش باليونان مش هتنفع خالص. ليه؟ لان زي ما هو عامل مع مصر كده، يمكن مصر حليمة شوية وعندها 100,000 اعتبار ومش هتخش في صدام يعني الا بالضالين لما حد يعتدي عليها. لكن اليونان وضعها مختلف جدا. اليونان يعني هتموت على حرب. ليه؟ ما عندهاش حاجة تخسرها، اقتصادها ضعيف، ممول من الاتحاد الاوروبي، يعني الاتحاد الاوروبي هي عضو في الاتحاد الاوروبي، ده مصدر قوه ليها، فمش خسرانه كتير. في خلاف تاريخي ضخم جدا ما بين اليونان وما بين الاتراك، فبعد يعني هم يتمنوا اللي هم يدوا اردوغان علقه، يتمنى اللي هم يدوا على قفاه، بس يعني تيجي الفرصه ورفعوا بعد مره الطياره صوبت اهداف، حطت فرقاطه تركيه تحت المرمى بتاع النيران بتاعها، وكانت الدنيا خربانه جدا. فاليونان على صفيح ساخن ايضا، ده حشد ده حشد. اول لما اردوغان يتخذ الخطوه المجنونه اليونان هترد عليه، واردوغان عارف كده. هو عارف ان اليونان مستنيه اللحظه اللي هي تضربه فيها، وموقفها اقوى بكتير من تركيا، هي عارفه ده كويس جدا. واخر حاجه تركيا تبقى عايزاها اللي هي يتعلن عليها حرب من الاتحاد الاوروبي، او يعني يتحط عليها عقوبات اكتر وتعويضات، لان هو لو ضرب حاجه من اليونان هيدفع ثمنها اضعاف مضاعفه وهتبقى مشكله كبيره. فهو هدف استراتيجي عنده اللي هو ما يخشش مع حرب في دوله بتتمنى تحاربه. فكل المنظر وكل التنطيط اللي هو عايزه ده، عايز يجي يقعد على طاوله المفاوضات ويتفاوض اللي هو ياخد مساحه كبيره من البحر المتوسط، يعني تعادل الكتله الارضيه بتاعه الدوله التركيه، وما يبقاش عنده جحيف. طب ما كمل اول، ما كمل اول. ما هو انت لولاك يا لساني ما تسكت يا قفايا. انت النهارده مش بتطلع لسانك ولا بتتكلم كلام سافل بس، لا ده انت بتمد ايدك برضه، بتمد ايدك بالاعتداء على الدول اللي ممكن تساعدك في هذا الملف. فهو جاي متاخر، يعني تاخير السنين. اعتقد اللي مفيش حد هيستجيب لموضوع الاجتماع بتاع المتوسط ده خالص، ولو تم الاستجابه هيبقى يعني اجتماع ممكن ميريكل يعني تعزز، تقول لك خلاص طب ما تيجي نتكلم، تعالى يا جماعه في المانيا، او نعمل فيديو ونقعد نتكلم فيه ونشوف الدنيا دي فيها ايه، ونبتدي نحل ونبتدي نشوف، وخش بقى وحلني موال كبير. اول حاجه لحد ما نحل ونتفاوض اسحب لي بقى كل الحاجات بتاعتك دي واتكل على الله. والناس برضو فرحانه، اقول لك بقى اصل هو اكتشف حقل بترول في اليونان. يا حبيبي لو اكتشف حقل في البترول في اليونان يعني يا بخت اليونان، ما هو بتاعها اكتشفها لها ببلاش. ليه؟ مترسمه حدود خلاص، حدود دوليه ومجتمع دولي ودنيا كبيره. هو مش هيقدر يخش حرب مع العالم كله، هو اخره يحرك كام طياره، مخلب النمر، نبع السلام، يتشطر على الاكراد، يضرب ناس في سوريا، يبتدي يجيب ميليشيات في ليبيا، ده اخره. لا شغل حفلات، مش شغل تعبئه عامه ودوله. هو ايه تاريخ الجيش التركي المعاصر في الحروب اصلا؟ ده حارب مين ده اصلا؟ حروب نظاميه ولا حاجه خالص. من بعد اتفاقيه لوزان او من بعد انشاء الجمهوريه التركيه ما حاربش حد خالص الا حرب مع اليونان، واليونان هتتجنن وتحاربه. يعني مقطعين نفسهم عليه، بيكرهوه كره العام، هو كل يوم بيستفزهم اكتر واكتر.
واخرها كان موضوع ايا صوفيا ده. فاردوغان مش ذكي خالص. لو كان ذكي كان عمل الصالح التركي، كان عمل اتفاقيات وممكن يتم استثناء حاجات كتير جدا من القانون او الاتفاقيه بتاعت علي البحار ما بين اليونان وما بين دول العالم كله، بس يعني يشغل دماغه شويه. هو حابب يشتغل في دور العنتري، وحابب يلبس توب مش توبه، وحابب يعمل زخم شعب عليه. الزخم ده هيحوزه بلا شك، بس مش هيستمر. ليه؟ لان الزخم ده مشروط بانتصاره في هذا الملف، وعشان ينتصر في هذا الملف يبقى عمل اكتشافات واستفاد منها. يعني طلع بير غاز كده ولا بير بترول في البحر المتوسط في حدود، وبعدين عايز اقول لك ده كل ده في حدود اليونان، هو ملوش دعوه بمصر خالص. هو مش هيقدر يقرب ناحيه المياه الاقتصاديه المصريه خالص خالص، يعني مستحيل، وهو عارف كده كويس. والحته يعني قانونيا وسياسيا ودبلوماسيا وعسكريا هو عارف اللي ملوش حق في كده، هو مشكلته كلها مع اليونان. فلو هو عمل انتصار ونقب على حاجه في اليونان وقدر يستفيد منها ويكسبها لدولته، يبقى هو كسب وخلاص بقى. انت شاطر يا عم وانا هسقف لك والله. ليه؟ بره عني بقى، انت مع اليونان براحتك، لكن انا عندي مياه اقتصاديه ومفيش حد يرحمه، وعندي مياه اقليميه، وعندي مياه متاخمه. قرب بس منهم، قرب بس، وهو مستحيل يقرب. فكل اللعب اللي هو بيلعبه ده عشان يرجع للنقطه الاولى اللي كان ممكن الرئيس عبد الفتاح السيسي يساعدوا فيها، ومصر في باب الدبلوماسيه يعني حاجه يعني من الدول العظمى. كنا هنحقق منافع لليونان وهنحقق منافع للاتراك، ومصر كانت برضو هتاخد منافع كتيره، لكن اردوغان هو من ابى. فاحنا لسنا بظالمين للاتراك، ولسنا دول معاديه، ولا بنعمل تحالفات عشان نعمل كماشة عليه. الموضوع بره عننا خالص. القصه كلها اللي فيه واحد مجنون قاعد في انقره، مجنون ده بقى ناوي لبسوه اي حاجه كده، لبسوه اي تيشيرت ابيض ولا حاجه ولفوه واشحنوه على اي حته، وحلوا مشكله بقى الاتراك مع نفسكم عشان بعد كده الدنيا تمشي كويس. لان ولا من مصلحه مصر ولا من مصلحه اليونان ولا من مصلحه تركيا ولا من مصلحه الدول بتاعت المتوسط كلها اللي يبقى النزناز ده موجود. لا، احنا عايزين كلنا نكسب، عايزين كلنا نستقر، عايزين كلنا يبقى في استثمار في المنطقه دي بناء على التعاون ما بين هذه الدول وبعضها وبعض بالاتفاق وبالتفاوض وبحسن النوايا، وليس بالعجرفه. العجرفه اخرها سودة، زي ما هو دلوقتي بيواجه الموقف يعني حاجه لا يحسد عليها. قاعد مزنوق زنقه الكلاب في كام متر ميه وعمال يبقبق. هنشوف اللعبه هتمشي على ايه، وهنشوف هل الاجتماع ده هيتم ولا مش هيتم، وايه مفرزاته، وبعد كده نبتدي نتكلم فيها. وشكرا جزيلا لحضراتكم.